السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تحياتي لكم جميعا وشكرا للمتتبعين لهذا المحتوى. شكرا لكم جزيل الشكر. عندنا هادو اللي هما مرسونات من نوع رفيع جودة عالية، كيفاش كنركبو البزيم بالطريقة الصحيحة. وعندي جمهور وليت كنتيق فيه، شكرا. اللي خاصو شي حاجة يتواصل معايا، الجمهور كامل، شي استفسار شي حاجة صوني لي في الخاص، خلي لي commentaire، ما تردوش. علاش نتوما بالنسبة ليا دابا ما يمكنش ما نرميش لكم فيديو، وليتو اصدقاء قراب ليا بزاف، عائلتي، ناس احباب بزاف ديال الناس. وكاين اللي ما كي داخل باش عير يشوف الفيديوهات وعير يبرقق، مرحبا بك تنتا راك اخ ديالنا ومرحبا بك معنا. شوف الجودة والإتقان، كلشي مخدوم بإتقان من جودة عالية كما كتشوف. غادي نبقاو اي حاجة اللي خاصو شي استفسار خلي لي commentaire نجاوب خويا، كنجاوب على جميع الكومونتيرات. ها انت خويا الزين، ها فين كيركبوا المورسونات، كتسول فين كنستعملوا المورسونات. المورسونات يا خويا كنستعملوهم كيركبوا في هاد البلاصة هادي كيما شفت، ولكن اللهم بارك ما يدوزو تيعرقوك. المهم راه هنا فين كيركبوا كيجيو بحال هاد الطريقة، ولكن انت الا عندك غير ما عندكش الكوليه كتستعمل السدريه تستعملهم بلاصة اخرى. تحياتي للاخوان، قطع الله يدير الخير. وشكرا بزاف المتتبعين اللي متبعين هاد الصفحة، كنعرفكم كل واحد بالسميه ديالو، واللي محتاج شي حاجة يخلي لي commentaire، كنجاوب على جميع الكومونتيرات ديال الاخوان. واللي باغي اي معلومة مرحبا، كما كان النوع ديال هاد المعلومة في المجال ديالي قادر نعطيها للاخوان بالمجان وبدون مقابل. تحياتي لكم جميعا متتبعين صفحة مستلزمات الخيول الفروسية، لكم الاحترام والتقدير جميعا. الفيديو الماجي ان شاء الله نوضح لكم شي حاجة، واللي بغى شي حاجة نوضحها ليه يكتبها لي في التعليق. مرحبا بالجميع، اي حاجة بغيتني نوضحها لك خلي لي commentaire. كاع الاخوان اللي متبعين هاد الصفحة كنعرفكم واحد واحد، تحياتي لكم على المجهود اللي كديروا، وان شاء الله غيكون تحديات بالنسبة للاخوان اللي متبعين هاد الصفحة، اللي ربح شي حاجة بالصحة والراحة. شكرا لكم، انتما وليتو اخوان ليا.